شوفوا لي الافكار، ولاو كاع ما يتعبوش، ولات الناس كاع ما تتعبش. يلا شوية فرينه وشوية زيت اختي، ما قالتلكش ما بكري ديري الفرينة والدردري، لا غير هكاك اختي. يلا وشوفي المسكوتشو مزينتها كي جات شابه، كي شهيتيني، قالت والله ما تلصق. يلا راكي صنعتي الخبيزات، ما تكسريش راسك، خلطي جدو مع البيض وهاي لك تشوفي النتيجة. قالت لك يجي مزينتو ما تتعبيش كاع روحك. OK نجربوها اختي ونردوا لك الخبر. يلا الشيكولا حصلت لك، شوفي يا اختي الطريقة، شوفي ما ترميها ما تفسديها ما والو، ها الطريقة من اروع ما يكون. L'avocat اختي ما تقطعي ما تكسري راسك، ما تخمي كيفاش تقطعيها، احكمي الاخر وهاي لك النتيجة. يعطيك الصحة مدام، مقطعه ومقسمه وموجده، الله غير فكرة شابه. ايه زيدي هالزروديه ثاني، انا ما عنديش لامان فيها. ايه اختي شوفي، ها قالت لك ما تعيي يديك ما والو. قلت لكم افكار لعدم التعب، ضد التعب، هايلة.